السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده ان شاء الله، تكونوا فرحانين وعاجبكم الحال هذا العام ان شاء الله. اليوم جيت نعطيكم واحد الوصفه اللي هي بزاف الناس هذا العام راضيين بزاف مع، تعرفوا بحكم ما كايناش الشتا بزاف وداك الشيء، بزاف الناس اللي مرضات بلا غريب والرواح. الناس تكرفسات بزاف والكحبه. اذا من هنا من الدار عندنا اصلا الناس اللي مرضنا منهم انا بالضبط. وهاد الوصفه زوينه بزاف، ديال الكحبه اللي هي كتعرفوا في الليل الكحبه ملي كتسخني ملي كتسخن عامه كتجعر عليكم. هذه زوينه بزاف وكتسخن. عندنا هنايا سكينجبير قطعته بحال هكا، انا مع دايره في الفريغو، كنشري بالزيت وكنديرو في الفريغو باش وقت ما بغيتو كنلقاه. قطعت دي طرونش بحال هكا، نقول شي 4 لي طرونش بحال هكا. عندي هنا 2 حامضات و4 المعالق ديال العسل وواحد لتر ديال الماء. غادي نعصر هاد 2 حامضات غادي ناخذ غير لي جو ديالهم. شي باش مزيان تيكون عندك الحامض والسكينجبير في الدار وداكشي دغيا كتنوض كدير به داكشي اللي بغيتي. انا مدصراني الشجره كنمشي نجري لها. مع الناس هاد العام تكرفسات بالكحبه والرواح مع ما كايناش الشتا بزاف الناس اللي مرضوا وشي كيدوزوا لشي. دابا غادي ناخذ غير هذاك الجو ديالنا. دابا غادي نبدا نوريكم كيفاش غندير لي. انا ديجا درت الماء يغلى، تقدروا تاخذوا طرموس باش يبقى سخون، كتبقاو تحطوه وحداكم وتبقاو تشربوه بحال انتزام. غادي ناخذ هذوك 2 حامضات وهاد الطريفه تاع السكينجبير وندير 4 المعالق ديال العسل، هما هادو. وغادي نعمر عليه الماء سخون. انا ديجا غليت الماء، غادي ندير عليه واحد اللتر ديال الماء غليان. كتخليوه حتى كيطلق مزيان وكتبقاو تشربوا، كتحطوه وحداكم وكتبقاو تشربوا صافي. تقدروا ديروه في الطرموس باش يبقى لكم سخون. انا مع غادي نشربوه باش ما غاديش نخليه غير في الغلي حتى هذا كيشد السخونيه. ها هو التيزان ديالنا بعد ما خليته طلق واحد شويه كنحطو وكنبقاو نشربوه. راه كيصلح بزاف للكحبه وصحي، وهذا راه انا مجرباه وما غاديش نعطيكم شي حاجه اللي ما مجرباهاش بالتجربه، فصدقوني باللي صحي بزاف وكيصلح الكحبه بزاف، كترخف عليكم وما كتبقاوش كتكحبوا بهذيك. كتعرفوا ملي كنكونوا نكحبوا راه الصدر ديالنا كيبغي يخرج. فهاد الوصفه زوينه بزاف كتسخنك بحكم الناس كتكون فيهم تبوريشه وداكشي، هي كتسخنهم مع فيها سكينجبير والحامض والعسل، زوينه بزاف.
نتمنى لكم الشفاء وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي، خليت لكم الراحة.